نشاطات حلوة، بيسلي. بذات الوقت عم نتعلم اشياء ما بنعرفها للاولاد كرمال نعلمهم اياها. بتوعيك. مشروع العب وتعلم عم بيتطبق بالجنوب بمنطقة مرجعيون بثلاث ضيع يلي هن الوزانة، عين عرب، وطل خيام. الهدف منه انه ننمي قدرة الشباب والاطفال انهم يستعملوا مهاراتهم الحياتية بشكل افضل. كل شخص عنده مصدر قوة، فنحن بدنا ننمي هول المهارات كرمال يقدر يواجه صعوبات وتحديات الحياة. هذا المشروع عم بتطبقه ال World Vision بتمويل من مؤسسة كارلوس السليم بلبنان. رسمت ساعة عليها. تفضل همن. أحسن ما يغصنا. ممنونك أنا. كثير حلوة، يعني هذه أحلى ساعة عندي. These kids are hungry for education. They're hungry for learning how to cope with the outside world. And they're asking for basic things like sports facilities. They are interested in getting to learn about life skills. They're interested to learn about IT, computer education. So it is, I find it to be a very worthwhile effort that World Vision is doing this project in this area. فاجى هذا المشروع كرمال يأمن لهم محل سميناه مركز آمن للأطفال، انعمل بكل ضيعة، واليوم افتتحنا هول المراكز. كانوا الأولاد كلهم مبسوطين، والمتطوعين لأول مرة بيخبروا عن هذا المشروع وشو بيتضمن. ذات الشي انعرض مسرحية المتطوعين هن عملوها. مرحبا يا صديقي، من سمح لك بالدخول؟ وكيف تقولين لي يا صديقي؟ أنا أتيت بطلب من والدك وكان حزينا جدا لأنك رسبت في المدرسة. وتحب المدرسة كثيرا وتطمح أن تصبح نافعة في مجتمعك. المتطوعين أول ما وصلنا كان عندهم حلم كبير يلي هو التطور لضيعتهم. من سنة كنت حس إنه حلم مستحيل يمكن يتحقق، بس إسا بفضل ال World Vision حس إنه قرب يتحقق حلمي. لحتى حقق حلمي بيلزمنا جهد كتير طبعاً، مش دغري رح نحققه، بس بلاقي حلمي إنه مش بعيد بحقق حلمي. الحلم صار قريب علينا، بس بعد بدنا نشتغل أكتر.